بونجور تو الموند. اليوم حنديرو بان ساندويتش. راح نديروه بان ميلونج تاع فرينه ودقيق، دقيق رطب. هنا عندي 125 غرام دقيق رطب، عندي 350 غرام فرينه، عندي 10 غرام دو سال، اون كويير كافي. هنا الجلوكوز تقدروا ترومبلاسيوه بعسل يكون ثقيله. هنا درت 10 غرامات اون كويير كافي. هنا عندي 15 غرام بودر دو لي، اون كويير سوب. هنا عندي 30 غرام تاع لا مارغارين تكون غامولي، وعندي باكي تاع لا لوفور شيميك، وعندي 300 مليلتر تاع الماء، وبيان سور عندي لو لوفان. هنايا وجدتو لو لوفان ديالي. هنايا درت 10 غرامات تاع خميره الخبز، اون كويير سوب تكون ماشي بزاف معمره، وتزيدي اون كويير كافي تاع السكر. ديري شويه من الماء من 300 مليلتر، ديري شويه منو الماء وتخلطيه وتخليه يتفاعل. هنا نبداو في لا روسيت. هنا 350 غرام دو فارين نخلط لها 125 غرام دقيق رطب بيان سور مصيله، ونزيد بودر دو لي اللي قلنا 15 غرام اون كويير سوب، ونزيد ونحط لو سال اللي قلنا 10 غرام اون كويير كافي، ونزيد الجلوكوز. ندير يديا شويه في الماء باش نقدر نتحكم فيها، اللي قلنا 10 غرامات اون كويير كافي. ونزيد نحط لو لوفان تاعي اللي خليته يتفاعل. هنا نخلط لي زانغريديون. فوالا، ونحط الماء اللي قلنا 300 مليلتر. دوك هنا نخليه يتعجن 5 مينوت، ومن بعد نزيد له لا مارغارين. لي 30 غرام تاع لا مارغارين يكونوا غاموليه. نحبط في لي باروا. العجينه نشوفها ونزيد لها شويه الماء، نزيد لها قيس 2 كويير، نزيد لها 2 كويير سوب باسكو انا دايرين دقيق يشرب. فوالا زدت لهم 2 كويير سوب. فوالا جازو 5 مينوت. هنا نزيد له 30 غرام تاع لا مارغارين تكون غامولي، نطريها شويه بيديا ونخليه يتعجن 10 مينوت واحد اخرين. لو بان ساندويتش تاعي لو تو يتعجن 15 مينوت، 15 دقيقه هو يتعجن. شوفوا سي لو ميم برينسيپ كي تعجنوا بيديكم، لا بات تولي ليس وتجي بات كولونط. فوالا حتى تشوفوا العجين اي سو ديتاش من لي باروا. هنايا نوريكم لا بات كيفاش تكون. تجي اون بات شويه كولونطا، تجي طريه، تجي بزاف خفيفه، وتجي شويه تتلاصق. ندير الزيت في يدي. شوفوا كيفاش تجي لاباط. راني دايره برك الزيت في يديا، تجيكم لاباط تلاصق شويه. فوالا دوك انا نديرها في ريسيبيون. شوفوا تجي بزاف طريه هاد لاباط. دوك انا نديرها في ريسيبيون ونخليها تخمر. وكي تخمر نعاودو نولو ليكم ان شاء الله. فوالا عدنا ولينا ليكم. شوفوا العجين تاعنا خمر، راه يبارك.
ندير شويه يدي في الفارينه، نديغازي ما بات، ندير farine sur le plan de travail. Dégazer toujours ma pâte. ندير دي بول تاع 80 غرام. فوالا وزنتهم كامل 80 غرام. هنا قعدت لي شويه نمدلهم كاع شويه شويه. نديغازي ما بات وندير ان بولاج. ندير شويه farine sur le plan de travail. فوالا نحلها شويه اوفالا هكذا. شوفوا هنا واش ندير، نطوي هاد الجهه نزير بيان، نزيد نجيب الجهه الفوقانيه نزيد نطويها نزير بيان ونغلق على زوج، والفتحه غلقوها مليحه. فوالا ونابلاطيه شويه. فوالا هكذا ندير، ومن بعد نحكم. هنا عندي الماء، ندير شويه الماء وهنايا عندي دقيق رطب نحطوه فوق دقيق رطب هكذا. الماء نديرها شغل لصقه باش الدقيق هذاك يلصق. فوالا ونحطها في البلاطو. البلاطو ندير له فارينه، ومن بعد نحكم. هادو نستعملهم توجور في الخبابز التوعيه. ندير قطعتها تحبوا تخلوهم سامبل تقدروا تخلوهم سامبل، بصح كي تقطعوهم يجيكم شابين. نزيد ندير دوزيام، ندير شويه فرينه sur le plan de travail. نحل ما بات، نحلها شويه اوفالا. كي نشوفها تتلاصق لاباط تاعي ندير شويه فرينه في يديا. الوغ شوفوا هنا نطوي هاد الجهه نزير، ونزيد نطوي الجهه الثانيه ونزير، ونطوي على زوجه. ونغلق مليح الفتحه. ونابلاطي شويه. هنا نزيرو شويه باش يبان لي فورم دو باغاتا. فوالا ندير له شويه الماء ونحطو في الدقيق.
ونحطو في البلاطو وندير بيان سور نقطع في الوسط. فوالا نزيد لكم وحده تشوفوها. ندير فارينه sur le plan de travail. نحل لاباط تاعي شويه، نحلها اوفالا، نطوي منا من هذه الجهه ونزير، ونزيد نطوي من الجهه الثانيه ونزير. ونغلق على زوج، ونغلق الفتحه مليحه. نابلاتيها شويه ونديرها فورم دو باغيتا. فوالا ونجيب الماء فوالا ونحطها في البلاطو. فوالا ونحكم الموس ونقطع. فوالا الوغ دوك هنا نخليهم يخمروا لي، وهادو اللي قعدوا لي نديرهم في ان اوتر بلاطو. بيان سور لو فور راني شعلتو ا 190 دوغري. طون دو كويسون هادو ماكسيموم من 10 دقائق حتى 15 دقيقه. فوالا دوك انا نخليهم يخمروا، كي يطيبوا نولوا لكم ان شاء الله. فوالا شوفوا لو بان ساندويتش تاعي طاب لي بيان. شد لي طون دو كويسون 15 مينوت، تقدروا تقولوا 14 مينوت. شوفوا نتوما غير تخرجوا البلاطو تاعكم الفوق تصيبوه يابس، نتوما خليوه يبرد يولي لكم طريه. هنا كي تخرجوه من الفوق احكموا ان تورشون اوميد، شمخوه بالماء وعصروه وغطيوه هكذاك سخون وخليوه يبرد. الو هنا كي برد لي شوفوا يولي طري، شوفوا يولي بزاف طري. هاد لو بان ساندويتش اللي عطيته لكم اللي خدمناه بدقيق رطب يجي بزاف هايل. شوفوا نقطع لكم وحده وتشوفوها كيفاش يجي لداخل. بسم الله. عطيت لكم اون ريسيت بزاف هايله. شوفوا يجي طري ما يجيش معجن، ديروا به دي ساندويتش كيما تحبوا. فوالا عطيت لكم اون ريسيت بزاف هايله وناجحه 100%. فوالا جيسبر عجبتكم لا ريسيت دوجوردي. ديروا توجور جيم باش يجيكم جديد. على بروشين.